تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا، المجد لك أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان المالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياة. هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان ولا دهر الداهرين. آمين. أيها الثالث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان ولا دهر الداهرين. آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهر يعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا نسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وإلهنا. ما أحب مساكنك يا رب القوات، تشتاق وتذوب نفسي إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي. العصفور وجد له مسكنا، واليمامة عشا تضع فيه أفراقها. وأنا إنما أتوق إلى مذابحك يا رب القوات ملكي وإلهي. فطوبى لسكان بيتك، إنهم إلى الأبد يسبحونك. مغبوط هو الرجل الذي نصرته من عندك، الذي وضع مراق في قلبه إلى وادي البكاء، المكان الذي اختاره، لأنه هناك يمنح واضع الناموس البركات. ينطلقون من قوة إلى قوة، يظهر إله الآلهة في صهيون. أيها الرب إله القوات، استمع إلى صلاتي، أنصت يا إله يعقوب. انظر اللهم يا نصيرنا، وتطلع على وجه مسيحك، لأن يوما واحدا في ديارك خير من ألوف. قد اخترت أن أكون مطروحا مهملا في بيت إلهي، أفضل من سكناي في مساكن الخطأ، لأن الرب يحب الرحمة والحق. الله يعطي النعمة والمجد، والرب لا يعدم الخيرات للذين يسلكون بنقاوة. يا رب القوات، مغبوط هو الإنسان المتكل عليك. سررت يا رب بأرضك، ورددت سبي يعقوب، غفرت أثام شعبك، وسترت جميع خطاياهم، كففت كل سخطك، ورجعت عن وغر غضبك. يا إله خلاصنا، أرددنا واصرف غضبك عنا. أإلى الأبد تسخط علينا، أم تواصل غضبك من جيل إلى جيل؟ اللهم ألا ترجع تحيينا فيفرح بك شعبك. أظهر لنا يا رب رحمتك، وامنحنا خلاصك. إني أسمع ما يقوله من نحو الرب الإله، إنه يتكلم بالسلام لشعبه ولأبراره وللذين يردون قلوبهم إليه، إلا أن خلاصه قريب من الذين يخافونه، لكي يحل المجد في أرضنا. الرحمة والحق تلاقيا، العدل والسلام تلاثما. الحق من الأرض أشرق، والعدل من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات، وأرضنا تعطي أثمارها. العدل يسلك قدامه، ويضع في الطريق خطواته. أمل يا رب أذنك واستمع لي، لأني بائس ومسكين. احفظ نفسي فإني بار، اللهم خلص عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني أصرخ طول النهار. فرح نفس عبدك لأني إليك رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ورؤوف وكثير الرحمة لجميع الداعين إليك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وأصغي إلى صوت طلبتي. في يوم حزني إليك صرخت فاستجبت لي. أيها الرب إلهنا، ليس لك شبيه بين الآلهة، ولا لأعمالك مثيل. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون يا رب ويسجدون أمامك، ويمجدون اسمك، لأنك عظيم أنت وصانع العجائب. أنت الله وحدك، اهدني يا رب في طريقك فأسلك في حقك. ليفرح قلبي بالذين يخافون اسمك، لك أعترف بكل قلبي أيها الرب إلهي، ولاسمك أمجد إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلى. اللهم إن مخالفي الناموس قاموا علي، وجماعة العتاة طلبوا نفسي، ولم يجعلوك أمامهم. أما أنت أيها الرب إلهي، فرؤوف ورحيم، طويل الأنات وكثير الرحمة،
وإله حق. انظر إلي وارحمني، هب قوتك لعبدك وخلص ابن أمتك. اصنع معي علامة للخير ليرى ذلك مبغضية فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. اصنع معي علامة للخير ليرى ذلك مبغضية فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الدهرين، أمين. أليلويا أليلويا أليلويا، المجد لك يا الله. أليلويا أليلويا أليلويا، المجد لك يا الله. أليلويا أليلويا أليلويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. يا من ضاق الموت بالجسد في الساعة التاسعة من أجلنا، أمت وسدنا أيها المسيح الإله وخلصنا. لتدن طلبتي إلى أمامك يا رب بحسب قولك فهمني. يا من ذاق الموت بالجسد في الساعة التاسعة من أجلنا، أمت وسدنا أيها المسيح الإله وخلصنا. ليدخل تضرع إلى أمامك يا رب بحسب قولك نجيني. يا من ذاق الموت بالجسد في الساعة التاسعة من أجلنا، أمت وسدنا أيها المسيح الإله وخلصنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدهرين، أمين. يا من ولد من البتول من أجلنا وكابد الصلب أيها الصالح، يا من سبى الموتى بموته وأرى القيامة بما أنه إله، لا تعرض عن الذين جبلتهم بيديك، بل أظهر تعطفك على الناس أيها الرحيم، وتقبل والدتك والدة الإله متشفعة من أجلنا، وخلص يا مخلصنا شعبا يائسا. لا تخذلنا إلى المنتهى من أجل اسمك القدوس، ولا تنقض عهدك ولا تبعد عنا رحمتك لأجل إبراهيم حبيبك وإسحاق عبدك ويعقوب قديسك. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الدهرين، أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الدهرين، أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين، آمين. لما أبصر اللص مبدأ الحياة معلقا على الصليب قال: لولا أن المصلوب إله متجسد لما أخفت الشمس أشعتها ولا مادت الأرض متزلزلة. فيا رب يا صابرا على الكل اذكرني في ملكوتك. المجد للآب والابن والروح القدس. لقد كان صليبك ميزان عدل بين اللصين، أما الواحد فقد انخفض هابطا إلى الجحيم بثقل التجديف، وأما الآخر فقد ارتفع منشولا من الزلات إلى معرفة التكلم بالإلهيات. فيا أيها المسيح الإله المجد لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهرين، أمين. إن التي ولدت الحمل والراعي ومخلص العالم لما أبصرته على الصليب قالت وهي تبكي: أما العالم فيبتهج مسرورا بحصوله على الخلاص، وأما أحشائي فتلتاع حسرة بمعاينة صلبك الذي تكابده من أجل الجميع يا ابني وإلهي. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. كيري ليسون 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 كيري ليسون. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. كيري ليسون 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 كيري ليسون. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الدهرين، أمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله، إياك نعظم. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. بصلوات أبانا القديسين
أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. أيها الرب وسيد حياتي أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام البطال، وأنعم علي أن عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. أمين. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي ولا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. أمين. في ملكوتك اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. وقال للمساكين بالروح فإن لهم ملكوت السماوات. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. وقال للحزان فإنهم يعزون. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. وقال للودع فإنهم يرثون الأرض. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. طوبى للجياع والعطاش إلى البر فإنهم يشبعون. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. طوبى للرحماء فإنهم يرحمون. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. طوبى لأنقياء القلوب فإنهم يعينون الله. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. طوبى لصانعي السلام فإنهم بني الله يدعون. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. طوبى للمضطهدين من أجل البر فإن لهم ملكوت السماوات. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. طوبى لكم إذا عيروكم واضطهدوكم وقالوا عليكم كل كلمة سوء من أجل كاذبين. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. افرحوا وابتهجوا فإن أجركم عظيم في السماوات. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. المجد للآب والابن والروح القدس. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. الآن وكل آوان وإلى دار الداهرين. آمين. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. اذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك. اذكرنا يا سيد متى أتيت في ملكوتك. اذكرنا يا قدوس متى أتيت في ملكوتك. إن الصفات السماوية تسبحك وتقول قدوس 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 رب السباوت. السماء والأرض مملؤتان من مجدك. تقدموا إليه واستنيروا ولا تخزى وجوهكم. إن الصفات السماوية تسبحك وتقول قدوس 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 رب السباوت. السماء والأرض مملؤتان من مجدك. المجد للآب والابن والروح القدس. إن صفات الملائكة القديسين ورؤساء الملائكة وسائر القوات السماوية يسبحونك ويقولون قدوس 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 رب السباوت. السماء والأرض مملؤتان من مجدك. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أؤمن بإله واحد آب ضابط الكل خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، مساو للآب في الجوهر الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب، وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه، وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والابن مسجود له ومجد الناطق بالأنبياء. بكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية، وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا، أترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي. آمين.
اصفح واترك واغفر لنا يا الله سقطاتنا الطوعية والكرهية التي بالقول والتي بالفعل، التي عن معرفة والتي عن جهل، التي في الليل والتي في النهار، التي بالعقل والتي بالفكر. اغفر لنا كلها بما أنك صالح ومحب للبشر. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. تجليت أيها المسيح الإله على الجبل، وحسبما وسع تلاميذك شاهدوا مجدك، حتى عندما يعاينوك مصلوباً يفطن أن ألامك طوعاً باختيارك، ويكرز للعالم بأنك أنت بالحقيقة شعاع الآب. يا رئيسي قوات جنود الله وخادمي المجد الإلهي ومرشدي البشر وزعيمي العدمي الأجساد، اطلبا لنا الرحمة وما يوافقنا، بما أنكما رئيسا قوات الجنود العدمي الأجساد. يا رئيس الكهنة، يا من تمجدت من الله في آخر الأزمنة فصرت للساقطين مقوماً وللمتزعزعين سنداً، خلصنا دائماً من العلان. نحن المجربين في هذا العمر ملتمساً من الله غفران الخطايا لنفوسنا والقوة والخلاص. إنك نور للصديقين في كل حين، لأن القديسين إذ استناروا بك يشرقون للعالم بمنزلة كواكب دائماً، مطفئين سراج الكفر والإلحاد. فبطلباتهم يا مخلصنا أنر سراج نفسي وخلصني. المجد الآب والابن والروح القدس. أرح أيها المسيح أرواح عبيدك مع القديسين، حيث لا وجع ولا حزن ولا تنهد، لكن حياة خالدة الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا شفيعة المسيحيين غير الخازية، الوسيطة لدى الخالق غير المردودة، لا تورد عن أصوات طلباتنا نحن الخطأ، بل تداركينا بالمعونة بما أنك صالحة. نحن الصارخين إليك بإيمان، بادر إلى الشفاعة وأسرع في الطلبة يا والدة الإله المتشفعة دائماً بمكرميك. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. كيري ليسون، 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 كيري ليسون. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. كيري ليسون، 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 كيري ليسون. يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد المسيح الإله الطويل الأنال كثير الرحمة الجزيل التحنن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا، وسهل حياتنا إلى عمل وصاياك. قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا من كل حزن وشر ووجع. أحطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه، فإنك مبارك إلى الأبد. آمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدهرين. آمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله، إياك نعظم. باسم الرب بارك أيها الأب القديس، ليرأف الله بنا ويباركنا ويضئ بوجهه علينا ويرحمنا. أمين. أيها الرب وسيد حياتي، أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام الباطل، وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي ولا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي ولا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. أمين. أيها الرب السيد يسوع المسيح إلهنا، الذي أطال أناته على ذنوبنا
وأتى بنا إلى هذه الساعة التي لما كان معلقاً في مثلها على الصليب المحيي مهد للص الشكور المدخل إلى الفردوس وأباد الموت بالموت. اغفر لنا نحن عبيدك الأذلاء الخطأ غير المستحقين، فإننا قد أخطأنا وأثمنا ولسنا بأهل لأن نرفع عيوننا وننظر إلى علو السماء، إذ قد تركنا طريق برك وسلكنا في أهواء قلوبنا، لكننا نتضرع إلى صلاحك الذي لا يحد، فاشفق علينا يا رب حسب كثرة رحمتك وخلصنا من أجل اسمك القدوس، فإن أيامنا قد انقضت بالباطل، أنقذنا من يد المقاوم واترك لنا خطايانا وأمت أهواءنا الجسدية حتى ننزع الإنسان العتيق فنلبس الجديد ونعيش لك أيها السيد المحسن، وهكذا باتباعنا أوامرك نصير إلى الراحة الأبدية حيث يسكن جميع الفرحين، فإنك أنت فرح الذين يحبونك أيها المسيح إلهنا وسرورهم الحقيقي، فإياك نمجد مع أبيك الذي لا بدء له وروحك الكلي قدسه الصالح المحيي الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلم نسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلم نسجد ونركع المسيح ملكنا وإلهنا، هلم نسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وإلهنا. باركي يا نفسي يا الرب، أيها الرب إلهي لقد عظمت جدا، الاعتراف وعظم الجلال تسربلت، اللابس النور مثل الثوب، الباسط السماء مثل الخيمة، والمسقف بالمياه علالية، الذي جعل السحاب مركبته الماشي على أجنحة الرياح، الصانع ملائكته أرواحا وخدامه لهيب نار، المؤسس الأرض على قواعد فلا تزول إلى دهر الداهرين، رداؤها اللجاك الثوب على الجبال تقف المياه، من انتهارك تهرب ومن صوت رعدك تجزع، تصعد إلى الجبال وتنزل إلى البقاع إلى الموضع الذي أسسته لها، وضعت لا حدا فلا تتعدى ولا ترجع فتغطي وجه الأرض، الذي يرسل عيون في الشعاب في وسط الجبال تعبر المياه، تسقي كل وحوش الغياض، تقبل حمير الوحش عند عطشها، عليها طيور السماء تسكن من بين الصخور تنادي بأصواتها، الذي يسقي الجبال من علالية، من ثمرة أعمالك تشبع الأرض، الذي ينبت العشب للبهائم والخضرة لخدمة البشر، ليخرج خبزاً من الأرض وخمراً تفرح قلب الإنسان، ليبتهج الوجه بالزيت والخبز يشدد قلب الإنسان، يشبع خشب الغاب وأرز لبنان الذي نصبته، هناك تعاشش العصافير ومساكن الهرودي تتقدمها، الجبال العالية للأيلة والصخور ملجأ للأرانب، صنع القمر الأوقات والشمس عرفت غروبها، جعل الظلمة فكان ليل وفيه تعبر كل وحوش الغاب، أشبال تزأر لتخطف وتطلب من الله طعامها، أشرقت الشمس فاجتمعت وفي صيرها ربضت، يخرج الإنسان إلى عمله وإلى صناعته حتى المساء، معظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعت، قد امتلأت الأرض من خليقتك، هذا البحر الكبير الواسع، هناك دبابات ليس لها عدد، حيوانات صغار مع كبار، هناك تسلك السفن، هذا التنين الذي خلقته ليلعب فيه، وكلها إياك تترجى لتعطيها طعامها في حينه، وإذا أنت أعطيتها جمعت، تفتح يدك فيمتلئ الكل خيرا، تصرف وجهك فيضطربون، تنزع أرواح فيفنون، وإلى ترابهم يرجعون، ترسل روحك فيخلقون وتجدد وجه الأرض، ليكن مجد الرب إلى الدهر، ليفرح الرب بأعماله، الذي ينظر إلى الأرض فيجعلها ترتعد، ويمس الجبال فتدخن. أسبح الرب في حياتي وأرتل الإله ما دمت موجودا، ليلذ له كلامي وأنا أفرح بالرب، فليبد الخطأة من الأرض والأثمة حتى لا يوجد فيها. باركي يا نفسي يا الرب، الشمس عرفت غروبها، جعل الظلمة فكان ليل، معظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعت، المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين.
هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. بسلام إلى الرب نطلب من أجل السلام الذي من العلا وخلاص نفوسنا إلى الرب نطلب من أجل سلام كل العالم وحسن ثبات كنائس الله المقدسة واتحاد الجميع إلى الرب نطلب من أجل هذا الدير المقدس والذين يدخلون إليه بإيمان وورع وخوف الله إلى الرب نطلب من أجل المسيحيين الحسني العبادة الأرثوذكسيين إلى الرب نطلب من أجل أبينا وبطريركنا ثيوفيلوس ورئيس كهنتنا خريستوفروس والكهنة المكرمين والشمامسة الخدام في المسيح وجميع الكليروس والشعب إلى الرب نطلب من أجل ملوكنا المحفوظين من الله وكل بلاطهم وجنودهم ومؤازرتهم في كل عمل صالح إلى الرب نطلب من أجل هذا الدير المقدس وهذه المدينة جميع الأديرة والمدن والقرى والمؤمنين الساكنين فيها إلى الرب نطلب من أجل اعتدال الأهوياء وخصب الأرض بالثمار وأوقات سلام إلى الرب نطلب من أجل المسافرين في البحر والبر والجو والمرضى والمحزونين والأسرى والمغتربين وخلاصهم إلى الرب نطلب من أجل نجاتنا من كل ضيق وغضب وخطر وشدة إلى الرب نطلب أعوذ وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله الدائمة البتولية مريم مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله لأنه ينبغي لك كل تمجيد وإكرام وسجود أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. إلى ربي صرخت في ضيقي فاستجاب لي. يا رب نجي نفسي من الشفاه الظالمة ومن اللسان الغاش. ماذا يعطى لك وماذا يزاد يا لسان الغش؟ أنت مثل نبال الجبار المسنونة، أنت مثل جمر العرعر. ويح لي طال اغترابي وفي خيام اقتدائي قدار سكنت كثيرا، طالت غربتي على نفسي، كنت مسالما مع مبغضي السلام، ولما كلمتهم به قاتلوني بلا سبب. رفعت عيني إلى الجبال من أين يأتي عوني؟ معونتي من عند الرب الصانع السماوات والأرض. لا يدع رجلك تزل ولا ينعس حارسك، أين حارس إسرائيل لا ينعس ولا ينام. الرب يحرسك، الرب ستر لك عن يدك اليمنى، فلن تلفحك الشمس في النهار ولا القمر في الليل. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحرس نفسك، الرب يحرس دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب ننطلق، في ساحاتك وقفت أرجلنا يا أورشليم، أورشليم المبنية كمدينة ملتئمة ذات اتحاد. إلى هناك صعدت إلى أصباط، أصباط الرب شهادة لإسرائيل ليعترفوا لإسم الرب، لأنه هناك نصبت كراسي القضاء، كراسي بيت داود. اسألوا السلام لأورشليم والهناء للذين يحبونك. ليكن سلام في قواتك وهناء في قصورك. من أجل إخواني وجيراني دعوت لك بالسلام، من أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات. إليك رفعت عيني يا ساكن السماوات، ها هما كمثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم،
وكعيني الأمى إلى يدي سيدتها، كذلك عيوننا إلى الرب إلهنا حتى يرأف بنا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، كثيرا ما امتلأت نفوسنا، فليأتي العار على المخصبين والإهانة على المتكبرين. لو لم يكن الرب معنا ليقل إسرائيل، لو لم يكن الرب معنا لقام البشر علينا وابتلعونا أحياء. عندما احتدم غضبهم علينا لغمرتنا المياه، وجازت على نفوسنا السيول، بل لجازت على نفوسنا المياه الطاغية. تبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم، نجت نفوسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا. معونتنا باسم الرب صانع السماوات والأرض. المجد للآب والابن والروح القدس. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. الذين يتوكلون على الرب هم مثل جبل صهيون، الساكن أورشليم لا يتزعزع إلى الأبد. أورشليم الجبال من حولها، والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. لأن الرب يضع عصا الخطأ، لا يدع عصا الخطأ تستقر على نصيب الصديقين، لئلا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. فنعم يا رب على ذوي الصلاح وعلى مستقيم القلوب. أما الذين يميلون إلى طرق معوجة فيسوقهم الرب مع فاعلي الإثم. السلام على إسرائيل. عندما رد الرب سبي صهيون أصبحنا فرحين، حينئذ امتلأت أفواهنا سرورا وألسنتنا تهليلا، وقالوا في الأمم قد عظم الرب الصنيع مع هؤلاء. عظم الرب الصنيع معنا فغدونا فرحين. اردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب، الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالسرور. سيرا كانوا يسيرون وبالدموع كانوا يلقون بذارهم، وعند رجوعهم كانوا يحملون أغمارهم مسرورين. إن لم يبني الرب البيت فباطلا يتعب البناؤون، إن لم يحرس الرب المدينة فباطلا يحرس الحارس. باطل لكم أن تبكروا في القيام وأن تتأخروا عن الرقاد، أنتم يا من يأكلون خبز المشقة حين يمنح الرب أحباؤه رقادا. ها إن البنين هم ميراث من ربي وثمرة البطن هذه هي منحة منه. كنبالي بيد الجبار كذلك الأبناء الذين أضنكهم السبي. فطوبى لمن يشبع مشتهاه منهم، فإنهم لا يخزون عندما يكلمون أعداؤهم بالباب. طوبى لجميع الذين يتقون الرب والسالكين في طرقه. إنك تأكل من أثمار أتعابك فلك الطوبى والخير. امرأتك مثل كرمة مثمرة في جوانب بيتك، وبنوك مثل أغراس الزيتون حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان الذي يخاف الرب. الرب يباركك من صهيون وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك والسلام على إسرائيل. كثيرا ما قاتلوني منذ شبابي، ليقل الآن إسرائيل. كثيرا ما قاتلوني منذ شبابي ولم يقدروا علي. على ظهري من الوراء تآمر الخطأ وطارت مؤامراتهم. الرب صديق يقطع أعناق الخاطئين، ليخزى كل الذين يبغضون صهيون وليرتدوا إلى الوراء، وليكونوا مثل عشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقلع، الذي لا يملأ الحاصد كفه منه ولا حازم الحزم حضنه. ولم يقل المارون به بركة الرب عليكم، باركناكم باسم الرب. المجد للآب والابن والروح القدس. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. من الأعماق صرخت إليك يا رب يا رب، فيا رب استمع لصوتي، لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. كنت للآثام راصدا يا رب يا رب من يثبت، لأن من عندك هو الاغتفار. من أجل اسمك يا رب صبرت وصبرت نفسي في أقوالك، توكلت نفسي على الرب. من انفجار الصبح إلى الليل، من انفجار الصبح فليتكل إسرائيل على الرب، لأن من الرب الرحمة ومنه النجاة الكثيرة، وهو ينجي إسرائيل من كل أثامه. يا رب إن قلبي ما ترفى وعيني ما تشمختا، وناسا عظما أهل مني وذوي عجب ما عشرت،
فإن كنتما تذللت بعقلي كما يتذلل الفطيم لأمه بل رفعت نفسي فأنت تجازيني، ليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. اذكر يا رب داود وكل دعته وكيف حلف للرب ونذر لإله يعقوب قائلا: إني لن أدخل خباء بيتي ولن أصعد على فراش سريري، ولن أعطي لعيني نوما ولا لأشفاني نعاسا ولا لصدغي راحة حتى أجد مقرا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها إن سمعنا به في أفراث وجدناه في بقاع الغاب، فلندخل إلى مساكنه ولنسجد في الموضع الذي قامت فيه قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتابوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يتهللون. من أجل داود عبدك لا تصرف وجه مسيحك، الرب حلف لداود بالحق ولا يخلف. من ثمرة بطنك أجلس على كرسيك، إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم فبنوهم أيضا يجلسون على كرسيك إلى الأبد، لأن الرب اختار صهيون وارتضاه له مسكنا. هذه يا راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن لأني إياها اخترت. سأبارك زادها تبريكا، سأشبع مساكينها خبزا، سأكسو كهنتها خلاصا فيبتهج أبرارها ابتهاجا. هناك أنبت لداود قرنا، هيأت لمسيح سراجا، أكسو أعداء خزيا وعليه يسر قدسي. وذا ما أحسن وما أجمل أن يسكن الإخوة معا، مثل الزيت المعطر على الرأس النازل على اللحية، لحية هارون النازل على جيب قميصه، مثل ندى حرمون النازل على جبال صهيون، لأن هناك أوصى الرب البركة والحياة إلى الأبد. هبارك الرب يا جميع عبيد الرب الواقفين في بيت الرب في ساحات بيت إلهنا في الليالي، يرفع أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. ليباركك الرب من صهيون صانع السماوات والأرض. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. ألوليا ألوليا ألوليا، المجد لك يا الله. ألوليا ألوليا ألوليا، المجد لك يا الله. ألوليا ألوليا ألوليا، المجد لك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. أيضا وأيضا بسلام إلى الرب نطلب. أعضد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. يا رب ارحم. بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله الدائمة البتولية مريم مع جميع القديسين، لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله. لك يا لأن لك العزة ولك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا ربي إليك صرخت فاستمع لي، استمع لي يا رب. يا ربي إليك صرخت فاستمع لي. Yeah.
ذنبه رأسي. لأن صلاتي أيضا في مسراتهم قد ابتلعت قضاتهم ملتصقين بصخرة. يسمعون كلماتي فإنها قد استلذت مثل سمن الأرض المنشق على الأرض تبددت عظامهم حول الجحيم. إليك يا ربي يا ربي عيني وعليك توكلت فلا تنزع نفسي. احفظني من الفخ الذي نصبه لي ومن معاثر صنيعي الإثم. تسقط الخطاة في مصائدهم وأكون أنا على انفراد إلى أن أعبر. بصوتي إلى الرب صرخت بصوتي إلى الرب تضرع. أسكب أمامه تضرعي وأحزاني قدامه خفر. أنفنا في روحي مني أنت تعرف سبلي. يا ذا الطريق الذي كنت أسلك فيه كملت في الميامن وأبصرت فلم يكن من يعرفني. ضاع المرض مني ولم يوجد من يطلب نفسي. فصرخت إليك يا رب قلت أنت هو رجائي ونصيبي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تذللت جدا. نجني من الذين يصعدونني لأنهم قد اعتزوا علي. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك. يا ينتظر الصديقون حتى تجزيني. من الأعماق صرخت إليك يا رب يا رب استمع لصوتي. لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. الحمد لله فامي راصدا يا رب يا رب فمن يثبت فإن من عندك الاختفاء. هلموا يا مؤمنون لنتق إلى الصيام المضمر بمؤازرة الروح آلام النفس الصعبة المؤيد على اصطناع الأعمال الإلهية والمرقي العقل إلى السماوات والمسبب الغفران الممنوح من الإله الرؤوف عن الخطايا التي اشترمناها. من أجل اسمك صبرت لك يا رب صبرت نفسي في أقوالك توكلت نفسي على الرب. لقد بدرقت كل عمري مع الزنا أنا الشقي تبدرقا قبيحا فالآن أصرخ بتخشع كالابن الشاطر أخطأت فاغفر لي أيها الآب السماوي وخلصني ولا تقصني يا رب. أنا الذي أبعدت ذاتي منك وصرت الآن فقيراً من الأفعال الإلهية. من انفجار الصبح إلى الليل من انفجار الصبح فليتكل إسرائيل على الرب. هلما جميعنا نبوق بآلات الزبور مصافحين الإمساك المكرم لأننا به نبيد عقلياً الثعبان رئيس الشرور وهكذا نهتف بدالة نحو المسيح أيها المخلص امنحنا أن نشاهد صليبك المقدس ونسجد لك بغير دينونة ونعيد مبتهجين بمزامير وتسابيح. لأن من الرب الرحمة ومنه النجاة الكثيرة وهو ينجي إسرائيل من كل أثمه. أيها الأب جراسمس المتأله العزم لما جنحت عقلك بالإيمان نحو الله رذلت الاضطرابات العالمية العادمة الثبات وحملت صليبك تابعاً الناظر الكل وبالعزم عبدت جماح الجسد لمشاق الإمساك بقوة الروح الإلهي. سبحوا الرب يا جميع الأمم وامدحوا يا سائر الشعوب. أيها الأب جراسمس البار لقد أقمت على الدوام بإيمان في القفار والمغاور والجبال والتمست الله فوجدته كما أحببت متشدداً بعزم لا ينثني بالمراق الصالحة كل حين وقدمت للمسيح مواكب
من المتوحدين مخلصة مخلصة. لأن رحمته قد عظمت علينا وحق الرب يدوم إلى الأبد. لقد قضيت عمرك كله بهدوء جزيل وبالدموع والحزن، فحصلت بالإيمان ماسحا للمتوحدين، مزينا بعدم القنية ومتباهيا بالإمساك، ظاهرا على الأرض كغريب راحل. فلذلك أحرست التمتع بالخيرات يا مغبطا من الله. المجد للآب والابن والروح القدوس الآن وكل آن وإلى دار الدائرين آمين. افرحي يا مركبة النور الإلهية يا مصباحا بهير الضياء ومظلة للتقديس، لأنه من مستودعك الطاهر قد أشرق لنا نور منيرا أخطر العالم ومقدسا بصلاحك. افرحي أيتها الطاهرة يا رأس خلاصنا، افرحي يا سماء رهيبا وذيذا للواثقين. يا نورا بهيا لقدس مجد الآب الذي لا يموت السماوي القدوس المغبوط، يا يسوع المسيح إذ قد بلغنا إلى غروب الشمس ونظرنا نورا مسائيا، نسبح الآب والابن والروح القدس الإله. فيا ابن الله المعطي الحياة، إنك لمستحق في سائر الأوقات أن تسبح بأصوات بارة، لذلك العالم لك يمجد. سبيروس بروكيمنون الثالث والأربعين. بالله نمتدح كل يوم، اللهم بأذاننا قد سمعنا قراءة من سفر التكوين. صوفيا بروسخومن. وكان نوح إنسانا صديقا تاما في جيله، واسترضى نوح الله وأولد نوح 3 بنين سام وحام ويافث. وفسدت الأرض قدام الله وامتلأت الأرض ظلما، وأبصر الرب الإله الأرض وإذا هي فاسدة لأن كل جسد أفسد طريقه على الأرض. وقال الرب الإله لنوح: قد حان زمان كل إنسان قدامي، لأن الأرض امتلأت منهم ظلما، وها أنا ذا أفسدهم هم والأرض أيضا. فاعمل إذن لك تابوتا من خشب مربع، تعمل في التابوت أوكارا وتطليه من داخل ومن خارج بالقار، وتعمل التابوت على هذا المثال 300 ذراع طول التابوت، و50 ذراعا عرضه، و30 ذراعا ارتفاعه، وتجمع وتعمل التابوت وإلى ذراع تكمله من فوق، وباب التابوت تجعله من جانبه أسافل وثواني وثوالث، تعمله وها أنا ذا أجدب طوفان ماء على الأرض لأهلك كل جسد فيه روح حياة من تحت السماء، وكل ما يكون في الأرض ينقضي أجله. وأقيم عهدي معك وتدخل إلى التابوت أنت وبنوك وامرأتك ونساء بنيك معك، ومن كل البهائم ومن كل الدبابات ومن كل الوحوش ومن كل جسد 2 2 من الجميع تدخل إلى التابوت لتغدوها معك ذكرا وأنثى تكون. من جميع الطيور الطائرة كجنسها، ومن كل البهائم كجنسها، ومن كل الدبابات الدابة على الأرض كجنسها، 2 2 من الجميع
تدخل إليك لتختدي معك ذكرا وأنثى، وخذ أنت لك من كل الأطعمة التي تؤكل واجمعها إليك فتكون لك ولها مأكلا. ففعل نوح كل ما أمره الرب الإله، كذلك فعل. بروكيمن باللحن السادس من المزمور 44: سأذكر اسمك في كل جيل وجيه، فاض قلبي كلمة صالحة. قراءة من سفر الأمثال. حكمة لنصغي. يا بني أنذر أنت بالحكمة لتعطيك الفطنة، لأنها توجد على الأطراف العالية وقد وقفت في وسط المناهج، لأنها تواظب عند أبواب المقتدرين وفي المداخل تسبح. أيها الناس أتضرع إليكم وأبدي صوتي لبني البشر، أيها العديمو الشر افهموا مكرا، أيها الفاقدو الأدب اخزنوه في القلب منكم. اسمعوني فإني أقول ألفاظا شريفة وأفتح شفتي بمعان متقومة، لأن حلقي يهذ بالصدق والشفاه الكذوبة مردولة قدامي، وكل ألفاظ فمي بعدل ليس أمر معوج ولا ملتو، كلها متقومة عند الذين يفهمونها وهي مستقيمة عند الذين يجدون معرفة. خذوا أدبا ولا فضة وعلما أفضل من الذهب الإبريز، لأن الحكمة أفضل من الحجارة الجزيلة قيمتها، وكل شيء كريم لا يسواها. أنا الحكمة سكنت في الرأي والمعرفة، وللفكر أنا دعوت. خوف الرب يمقت الظلمة والشتم والكبرياء وطرق الأشرار. أنا مقدت طرق الأردياء المعوجة، لي الرأي والصيانة، لي التمييز، لي القوة. بي تتملك الملوك ويكتب المقتدرون عدلا، بي يعظم شأن العظماء وبي تضبط الأمراء الأرض. أنا أحب الذين يحبوني والذين يطلبوني يجدوني، الغناء والشرف يوجدان عندي وقنايا كثيرين والعدل أيضا. أفضل من الذهب والحجر الكريم هو أن تستثمروني، ونتائجي أفضل من الفضة المنتخبة. أنا أمشي في طرق العدل وأتصرف في وسط مناهج الحق، لكي ما أقسم على الذين يحبوني ملكا وأملأ كنوزهم من الخيرات. مبارك أنت يا رب إله أبائنا، سبح المجد اسمك إلى الأبد آمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمني وصياك، مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك، مبارك أنت يا قدوس أضئني بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد، وعن أعمال يديك لا تخفل. لك ينبغي المديح، لك يليق التسبيح، لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين، آمين. لنكمل طلباتنا المسائية للرب. يا ليسو أعوذ وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك يا رب رحم، أن يكون مساؤنا كله كاملا مقدسا سلاميا وبلا خطيئة. الرب نسأل استجب يا رب، ملاك سلام مرشدا أمينا حافظا لنفوسنا وأجسادنا. الرب نسأل غفران خطايانا والصفح عن ذنوبنا. الرب نسأل استجب يا رب الصالحات والموافقات لنفوسنا والسلام للعالم. الرب نسأل أن نقضي غابر زمان حياتنا بسلام وتوبة. الرب نسأل أن تكون أواخر حياتنا مسيحية سلامية بلا حزن ولا خزي، وجوابا حسنا لدى منبر المسيح المرهوب. نسأل بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله الدائمة البتولية مريم، مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله لك يا رب.
لأنك إله صالح ومحب للبشر، وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. السلام لجميعكم ولروحك، لنحن رؤوسنا للرب. لك يا الرب أيها الرب إلهنا، يا من طأطأ السماوات ونزل لخلاص جنس البشر، انظر إلى عبيدك وإلى ميراثك، لأن عبيدك إنما أحنوا رؤوسهم لك أيها القاضي الرهيب المحب البشر، وقد أخضعوا أعناقهم غير منتظرين المعونة من بشر، بل مستمدين الرحمة ومتوقعين الخلاص منك. فاحفظهم في كل حين وفي المساء الحاضر وفي الليل المقبل، مصونين من كل عدو ومن كل فعل مضاد شيطاني ومن الأفكار البطالة والهواجس الخبيثة. ليكن عز ملكك مباركا وممجدا أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. لقد عراني الجهل من كل ما أعطيتني، فابتعدت منك أيها الآب الصالح، وتعبدت لابن وطن غريب، ورعيت حيوانات وحشية ولم أشبع من طعامهم، لذلك سرعت إليك عارفا تحننك، فاستر عريتي بتعطفك على البشر وخلصني. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، كما أن عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، كما أن عيني الأماء إلى يدي سيدتها، كذلك عيوننا إلى الرب إلهنا حتى يرأف بنا. لقد عراني الجهل من كل ما أعطيتني، فابتعدت منك أيها الآب الصالح، وتعبدت لابن وطن غريب، ورعيت حيوانات وحشية ولم أشبع من طعامهم، لذلك سرعت إليك عارفا تحننك، فاستر عريتي بتعطفك على البشر وخلصني. ارحمنا يا رب ارحمنا، فقد طالما امتلأنا هوانا، طالما امتلأت نفوسنا العارة للمترفين والإهانة للمتكبرين. بواسطة وسائل الشهداء القديسين من أجلنا وتسابيحهم إلى المسيح الإله، كفت كل ضلالة وينجو جنس البشري بالإيمان. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. إن الكلمة بواسطة كلمة أشرق من أحشائك البتولية نوراً للعالم أيتها البتول النقية الكلي قدسها، فابتهلي إليه ضارعة أن ينقذ نفوسنا من فخاخ العدو. الآن تطلق عبدك أيها السيد على حسب قولك بسلام، فإن عيني قد أبصرتا خلاصك الذي أعددته أمام وجوه كل الشعوب، نوراً لاستعلان الأمم ومجداً لشعبك إسرائيل. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس، اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أبانا الذي في السماوات، لتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. افرحي يا والدة الإله العذراء مريم، يا ممتلية النعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء، ومباركة ثمرة بطنك، لأنك ولدت مخلصا نفوسنا. يا صبيغ المسيح اذكرنا جميعا لكي ننجو من آثامنا، فإنك أنت قد
المجد للآب والابن والروح القدس. أيها الرسل القديسون ويا جميع القديسين تشفعوا فينا لكي ننجو من الشدائد والأحزان، فإننا قد اقتنيناكم شفعاء حارين لدى المخلص. الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين. إننا نلتجئ إليك نفتح عنك يا واردة الإله، فلا تورضي عن تضرعاتنا في الكوارث، بل أنقذينا من الخطوب يا من هي وحدها نقية ووحدها مباركة. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرافيم، يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله إياك نعبد. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. المسيح إلهنا الذي لم يزل مباركا كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أيها الملك السماوي، شدد ملوكنا المؤمنين، وطد الإمام، هدئ الأمم، امنح العالم السلام، واحفظ هذه المطرانية وهذا الدير وهذه المدينة كل الحفظ، ورتب الراقدين من آبائنا وإخوتنا في مساكن الصديقين، واقبلنا بالتوبة والاعتراف بما أنك صالح ومحب للبشر. أيها الرب وسيد حياتي، أعتقني من روح الفضالة، من روح البطالة والفضول، حب الرئاسة والكلام الباطل، وانعم علي بروح العفة وتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي ولا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي، فإنك مبارك إلى الأبد. آمين. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين. أيها الثالث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس الطلع، واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين. أبانا الذي في السماوات، لتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. أيها الثالوث القدوس، العزة المتساوية في الجوهر والملك الذي لا ينقسم، يا علة كل الصالحات، ارضي عنا أيضا نحن الخطأ، فوطد قلبنا وامنحنا فهما، وانزع عنا كل دنس ورس، وأنر أذهاننا لكي نمجدك ونسبح ونسجد ونقول على الدوام: قدوس واحد، رب واحد، يسوع المسيح، لمجد الله الآب آمين. أباركك في كل حين، أبارك الرب في كل حين على الدوام تسبيحته في فمي، بربي تفتخر نفسي ليسمع الودعاء ويفرحوا. عظم الرب معي ونرفع اسمه جميعا. التمست الرب فاستجاب لي من جميع أحزاني نجاني. تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تخزى. هذا الفقير صرخ والرب استجاب له ومن جميع أحزانه خلصه. ملاك الرب يحرس حول خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للرجل المتكل عليه.
اتقوا الرب يا جميع قديسيه، فإنه ليس للذين يتقونه إعواز. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يلتمسون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلموا أيها الأبناء واستمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. أي إنسان يريد الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة، صن لسانك عن الشر وشفتيك عن التكلم بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واسعى وراءه. عينا الرب إلى الصديقين وأذناه إلى طلبتهم، وجه الرب على صانعي الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. صرخ الصديقون فاستجاب الرب، ومن جميع أحزانهم نجاهم. قريب الرب من منسحقي القلوب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجينهم الرب. يحفظ الرب عظامهم كلها، وواحد منهم لا ينكسر. موت الخطأة شر، والذين يبغضون الصديق يأثمون. الرب يفتدي نفوس عبيده، وجميع الذين يتكلون عليه لا يأثمون. أرفعك يا إلهي وملكي، وأبارك اسمك مدى الدهر وإلى أبد الأبدين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك مدى الدهر وإلى أبد الأبدين. إن الرب عظيم ومسبح جدا، وليس لعظمته منتهى. جيل بعد جيل يمدحون أعمالك ويخبرون بقوتك، ويتكلمون بعظيم جلال قدسك، ويتحدثون عن عجائبك، وبقوة مرهباتك ينطقون، وبعظمتك يتحدثون، وبذكر كثرة صلاحك ينطقون، وبعدلك يتهللون. الرب رحوم ورؤوف، طويل الأناة وكثير الرحمة. الرب صالح للجميع، ورأفته على كل أعماله. لتعترف لك يا رب جميع أعمالك، وليباركك أبرارك. إنهم يتحدثون عن مجد ملكك، ويتكلمون عن قدرتك، لكي يعرفوا بني البشر قوتك ومجد جلال ملكك. ملكك ملك جميع الدهور، وسلطانك في كل جيل. الرب صادق في كل أقواله، وبار في جميع أعماله. الرب يعضد كل الساقطين، وينهض جميع المهشمين. أعين الكل إياك تترجى، وأنت تعطيهم طعامها في حينه. تفتح يدك فيمتلئ كل حي سرورا. الرب عادل في كل طرقه، وبار في جميع أعماله. الرب قريب من جميع المستغيثين به، من جميع المستغيثين به بالحق. ويتمم مشيئة خائفيه، ويسمع تضرعهم ويخلصهم. الرب يحفظ جميع محبيه، ويستأصل جميع الخطأ. بتسبيح الرب ينطق فمي، وليبارك كل ذي جسد اسمه القدوس مدى الدهر وإلى أبد الأبدين. ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى الدهر. ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى الدهر. ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى الدهر. أيتها الفاقد شاوالد الله خلصينا. غير قياس من السيرافيم، يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله إياك نعظم. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا، المجد لك. مجد الآب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. أيها المسيح إلهنا الحقيقي، يا من أنت عجيب في قديسيك، بشفاعة أمك القديسة سيدتنا والدة الإله الكلية الطهارة البريئة من كل عيب، بقوة الصليب الكريم المحيي، وبنعمة القبر المقدس القابل الحياة، طلبات القوات السماوية العقلية الإلهية العديمة الأجساد، وبتضرعات النبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان، والقديسين المشرفين الرسل الكلي مديحهم، والقديس المجيد الرسول الكلي مديحه يعقوب أخ الرب أول رؤساء ساقفة أورشليم، وأبينا الجليل في القديسين نكتاريوس أسقف المدن الخمس الصانع العجائب شفيع هذا الدير المقدس، والقديسين المجدين الشهداء الحسني الظفر، وأبائنا الأبرار المتوشحين بالله، والقديسين الصديقين جدي المسيح الإلهي وكيم وحنه، وأبينا البار المتوشح بالله جراسيموس الأردني الذي نقيم تذكاره اليوم، وجميع قديسيك. ارحمنا وخلصنا بما أنك صالح محب للبشر. بصلوات أبائنا القديسين، أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا، آمين.